يعني مختار، خيبة أمل ممزوجة بفرحة أنه وصول النهائي وأبلينا البلاء الحسن. والله واش راح نقول لك، احنا كنا حابين الفرحة تاعنا تكمل كيما نقولوا بالتتويج، mais الله غالب، هذا هو ال football، لازم نتقبلوا. ضربة جزاء، ضربة حظ، ربي ما كتبناش باش ندوا الكأس هذه. الحمد لله درنا parcours مليح، لعبنا، ربحنا كامل les matchs، ما encaissينا حتى but. هذا هو ال football، الله غالب ما كتبش. كنا حابين هذه الانصار هذه وبلال بن حموده الكأس هذه، mais ما كتبش ربي، ما نهربوش من مكتوب تاع الله. واش راح نقول لك، هذه هي، نطلبوا الاعتذار من الجمهور تاعنا. مكاسب كثيرة أكيد في هذه البطولة. Bien sûr، كيما نقول لك، هاد البطولة تكتشف كيما نقولوا كاين des joueurs وين بالك ما تحت لهمش الفرصة باش يكونوا في المنتخب ولا، c'est هذه هي l'occasion. Donc واش راح نقول لك، اللي كسب les points هذاك هو. ان شاء الله كامل les joueurs ربي يوفقهم في المسيرة تاعهم ان شاء الله. المستوى الشخصي راضي كل الرضا على أدائك؟ والله الحمد لله. انا واش راح نقول لك، انا كنت من الاول في هاد ال tournoi قلت نعاون نمد واش عندي، donc l'expérience ولا في اللعب في ال terrain. الله غالب، امام ربي كما نقولوا مديت واش عندي. Donc واش راح نقول لك، je suis satisfait انا واش قدمت الاخر، وخلوا كيما نقولوا هاد الانصار هما اللي يحكموا في الاداء تاعي. تمنيت أنت المشاركة في شان في عمر أصغر، اليوم 31 سنة تشارك في الشان. الشان هو غالبا للاعبين الشباب لكي يبرز ويذهب إلى المنتخب الأول. Bien sûr، هذاك واش قلت لك، هذه tournoi كيما نقولوا كانت la chance، لاعبين لازم يمديو واش عندهم. Donc هذه deuxième participation تاعي تاع في la Coupe d'Afrique. واش راح نقول لك، العمر ما عنده كيما نقولوا حتى تشوف فوق terrain des joueurs، الناس كامل تجري، الناس كامل تحط واش عندها. ان شاء الله الا كتبت ربي باش نكونوا في المنتخب الاول، ولا ما كتبتش كيما نقولوا رانا toujours مع المنتخب. كلمة للجماهير التي وقفت كرجل واحد طيلة البطولة، سواء هنا ولا حتى في وهران. والله واش راح نقول لهم، هذه الحاجة اللي راهي غايدتنا بزاف. كنا حابين نفرحوهم parce que عاونونا من اللي بدات ال tournoi، سواء هنا في وهران حتى في عنابه، الناس شرفوا الجزائر. Dommage، كم شفتوا ما خسرناش في الماتش، درنا واش عندنا. هادو هما ضربات جزاء، ضربات الحظ. اليوم الحظ ما كاش معنا، mais on est satisfait، ونقول لهم سمحونا بزاف بزاف. ان شاء الله في les prochaines compétitions ان شاء الله نفرحوهم ان شاء الله.